Bonjour à tous. Alors, notre leçon d'aujourd'hui est les pronoms démonstratifs. Alors, commençons par la première catégorie. On a les pronoms démonstratifs qu'on utilise pour exprimer le masculin singulier. Et on a celui, celui-ci, celui-là. Alors, la différence ما بين هاد الثلاثة نبداو بهادي. هاد celui-ci كنقولوها على شي حاجة قريبة لينا. Par exemple, هذا celui-ci. ولكن إلا بغينا نقولو شي حاجة بعيدة علينا كنقولو celui-là. شي حاجة اللي هي مذكر ولكن حاجة وحدة كانت بعيدة علينا كنقولو celui-là. celui الأولى هادي كتقال في جملة. أنا نعطيكم exemple باش تفهموا كيفين كتقال. ناخدو هاد l'exemple. Vous avez raté le bus. Prenez donc celui de 10 heures. هاد celui جات لينا في هاد الجملة باش نعبروا على le bus. بلا ما نقول في بلاصة ما نقول vous avez raté le bus. Prenez donc le bus de 10 heures. غادي نقول vous avez raté le bus. Prenez donc celui de 10 heures. alors هاد celui قلنا كتجي ديما باش تعوض لينا شي par exemple بحال هنا جات تعوض لينا لو بوس. دونك كتعوض لينا هاد لو نون ديال لو بوس. ندوزو للماسكولين بلوريال يعني مذكر جمع. عندنا سوسي سولا نفس المعنى ديال هادو غير هذا مذكر غير هو جمع. عندنا ابري فيمينين سانغولي يعني مذكر مؤنث. ابري عندنا اللي هما سيلسي سيلا. ابري عندنا فيمينين بلوريال دونك مؤنث جمع مؤنث. عندنا سيلسي سيلا. ابري غادي نقولوا دي زيكزامبل فين غادي تفهموها مزيان. finalement عندنا des pronoms démonstratifs qui sont neutres بحال ceux اللي هي سي apostrophe ceci cela اللي هي ça. كنقول بزاف ما تنقولوش cela كنقولوا ça. alors نعطيو un exemple في هاد pronom démonstratif. je ne comprends pas ce que vous voulez dire. هاد جات باش تعبر لينا هنايا على لا chose que vous me dites. في بلاصه ما نقول مثلا je ne comprends pas la chose que مثلا vous me dites غادي نقول je ne comprends pas ce que vous voulez dire. هاد جات باش تعبر لينا على هذيك لا chose اللي نتوما بغيتو تقولوا لي وانا ما فهمتش. alors ندوزو un exemple ديال cela. il s'est passé beaucoup de choses mais cela ne change rien à notre projet. cela هنايا alors cela هنايا باش تعبر لينا على هذاك الشيء اللي داز اللي ما غاديش ياثر لينا على notre projet. دابا ندوزو نفصلو مزيان لي كاتيجوري باش نفهموهم مزيان. alors عندنا premièrement les pronoms هادو neutres c'est apostrophe ou ce. alors قالوا لينا ils peuvent remplacer un groupe nominal ou une phrase tout entière. ناخذوا un exemple. es-tu allé au concert. واش مشي hier. واش مشيتي مثلا السهرة ولا الكونسير البارح. قال ليها oui. et ce que j'ai écouté m'a beaucoup plu. alors في بلاصه ما يقول ليها oui ولا ميوزيك مثلا لا ميوزيك ولا شي حاجه اللي يسمعها هو عجباتو ولا مثلا الفنان ولا لارتيست ولا قال ليها اي سو. هاد سو جات باش تعبرني على لا ميوزيك اللي يسمع ولا الفنان. ce que j'ai écouté m'a beaucoup plu يعني عبرت لينا على الموسيقى بلا ما نقول اي لا ميوزيك que j'ai écouté m'a beaucoup plu عوضتها بهاد سو. ندوزو لهاد لي برونون celui ce celle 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 ou celle. هادو sont généralement suivis d'une proposition subordonnée relative ou d'un groupe de nominal complément de nom. alors ناخذ un exemple باش تفهموا. parmi toutes les tenues de soirée de Marie من بين كاع اللبسات ديال لا soirée ديال Marie j'aime particulièrement celle que sa mère lui a faite. alors من بين كاع هادوك لي غوب ديال لا soirée ديال ماري عجبوني بزاف هادوك اللي جابت لا مير ديال ماري ليها.
هاي تبعناها بين بروبوزيسيون غالبا تيكونوا متبوعين بين بروبوزيسيون. الوغ ندوزو هنا لي برونون نوتر اللي هما سوسي سولا سا. الوغ هادو كنعبروا عليهم على شي حاجه، مثلا ما كنحملش هادي، كنبغي هادي، جو ديتيست سا، جادور سا، سولا ولا سا. ندوزو لا ديرنيير كاتيجوري. عندنا لي برونون celui-ci, celui-là, celle-ci ou celle-là. هادو ils remplacent des groupes nominaux. بحالاش de toutes, عندنا un exemple هنايا de toutes les fleurs c'est celle-là que je préfère. كيف ما لاحظنا انها متبوعه بين بروبوزيسيون بحال اللي قالوا لينا هنايا، ولكن اش كيقول لك؟ قال لك هنايا il remplace des groupes nominaux. لو جروب نومينو هنايا اللي غومبلاس لينا شنو هو هاد لي مثلا هاد لا فلور اللي انايا جو بريفير. دو توت لي فلور سي سيل لا كو جو بريفير. فبلاص ما نقول دو توت لي فلور سي مثلا لا فلور مثلا روج كو جو بريفير، فبلاص ما نقولها تنقول سي سيل لا كو جو بريفير، يعني جات باش تعوض ليا هذيك لا فلور اللي انا عجبتني. الوغ لا فيديو وصلت النهايه ديالها. جيسبر بيان تكونوا فهمتوا لي برونون ديمونستراتيف مزيان وتعرفوا امتى تستعملوهم ووقتاش وعلاش وباش يعوضوا لكم شنو. غادي نخلي لكم واحد ديكزارسيس ا كوريجي، غادي ندير الكوريجي ديالو، ولكن نتوما ما تشوفوش الكوريجي ديالو حتى تخدموه عاد باش تشوفوا التصحيح ديالو. يلا، السلام عليكم.